يمسجن يرسالم سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زينات حيزة غريبة لخون مكتالكم عديمة فلما كل مدى سرحت تأمت أبزت أمت ركيك استراتيجي حوية نسجقرن مزتفلاليو أكلات زت تغيرو مسمر رحا محبر سرحتنياتاتن دكانستيون كوبانياتات مستسالت مدرخ مغزلتا تي مس مدار مكايت سرح كوبانياتات مستسالت مدرخ كوينو نتي ركيق سند أقدس تزخون التواتات كم استرخبلو تغليصهم توم مدرخات أو حويتن سجقرن تأمت عبي قدك لو تسويت زقبرلو استراتيجي تأمت زعمقون زمعبولون التواتات نمركاب زتأمتو يوم تي ركيق سند توسختي التواتات بمركاب عميقون زمعبلن استراتيجي تأمت كوينو نقص أدغ بغصالون مستفلالي مدارك تاكالات كم زيزتيلو تحبيرون KFY بزمدبو بجت داغمن صتن حدثاتن انداته غبرلو زركب قدب مايدمو بركي افصاصمون مغمغام عودته تساليتوم بلعلي 99 مليون بر بجت اب سراح زلو قدب مايدمو برك هنصتون مغمغام كاب كلل بيرو هافت ماي ممحدار كتما شرندا سلاسن ابالات بيت مخرن تساتفلو عودته تساليتوم ابتي عودته ترخيبوم مبره زابو ايت تخله برهان قبر يوحنسن انجينير درار صقاين كم زغلصو زرز نبره بغنت ماين موقاد داغ منصتن حدثاتن يغبرلو مهلاو حبيروم مكتل حلافي بيرو هافت ماي تግራይ ايت سناي كحسه كم زبلو اتي عودتن گمگامن كيدي داغ منصتن قدم ماي دمو بتي استتحزلو بجتن گزني سراح مهلاو نمگنزابن زغودلو سراحتي نمملان مخانه فليطوم حلافي بيت صحفت گلگالوت ماي كتما شرندا سلاسه ايت تشال حدغو بوغنوم كابتي قدب ناب كتما شره بسكندي بصح زنبره 47 لتر ماي ناب 50 لتر ماي كعبي تحساب تغيرو يسراح كم زلو ارديوم كم صبصاب ركب حزبن منغستن كتما شره انداسلاسو اب محدرا مريت زراي صقمات نمفتحن ديجيتالاوي اسرارحان متقامن يسراح مهلاو بيت صحفت مريتن معدنن وردا غرعلتا فليتوم حلافي بيت صحفت مريتن معدنن وردا غرعلتا ايت قبر مسقل ولد جبريل كم زبلوو ازي حيل عمام اب ورا مريتن زي حقاو هنصتا بايتن زرايو زي حقاو سرعتي زكلاخل كوينو نطفتات بحقن اواجن نطفاتات بحقن اواجن مسرت ناب تحتاتاينت زسغاغر مخانو غليصوم ابزحز وان طنقي سناي ممحدارنا خونه زمص زلو ورا مريتن زي حقاو هنصتا بايتن مخانو زحبرو وانا محداري وردا غرعلتا ايت ولد ابرها قبر مدهن بقدوم تطايشو زلو حيل عمام مجمريان بعلو نصا كخون اتحساسيبوم حبريتان نركبن وردا غرعلتا كم زصبصبو اب هاجر سعود عرب كتما جدان كبابي انزركبو تغارون ايرتراويانن لعلي كلتا مليون بر وصا بمغبار نتمزابلت حاجز هيبوم اتي حاجز كاب استفلالي كبابتات تمزابيلوم اب ماخل معقوبه تمزابلتي كتما عداغ حموس نزركبو غنات كمستوهابه تغليصوم نتي حاجز زركبو كيانن دراسن ايت اسغدوم تولدن ويزرو برهان هايل ماريامن كمز غلصو ازي حاجز مقصلتا حلف سراحتهم كم زخونه بمتكاز بر كلتا مليونن كلتا 267 شحن وصا بمغبار نلعلي كلتا 266 وغنات ننحدحدوم 50 كيلو طافن كلتا لترو زيتن كم استوهابه غليصوم تمزابلت وغنات اب كبير سقاي كم زركبو زغلصو توم توكلتي نصقم توم وغنات استردو تغارون ايرتراويان نبرتي جدان كبابيان نزغبرو ونتاوي تغبار امسكينوم كم صبصاب كومونيكيشن زما ممرا تግራይ الكيدان نحويتن عبيتن قدات دكانستيو تግራይ ዝተባሃለ ትካል ገባር ሰናይ ብዝተፈላለየ ምኽንያታት ጉዳት አካል ንዝበጽሕን 500 ደቃንስትዮ አፍሪትን ኾኾና ደገፋት ትገብር ከም ዘላ ፍሊጣም እታ ማሕበር ብጆኖሳይዳው ኪናትን ብተፈጥሮን መጉዳት አካል ንዝበጽሕን ደቃንስትዮ ነበርቲ ከተማ አብይ ዓዲ ዝተፈላለየ ደገፋት ክትገብር ምጽንሓ ገሊጻ
ነተን ጉዳት አካል ደቂ ኣንስትዮ ንመናጽህን መዕረፍን ዘገልግለን ሻወርን ዓራትን ሃኒጻ ምርካባ ኣካይዲ ስራሕታ ማሕበር ኣይተ ኪሮስ ምሩጽ ገሊጾም ሓላፊት ቤት ጽሕፈት ሰራሕተኛን ማሕበራዊ ጉዳይን ከተማ ዓብዪ ዓዲ ወይዘሮ ማህደር ሃይለ ስላሴ እታ ትካል ኣብ ከተማ ዓብዪ ዓዲ ንዝርከባ ደቂ ኣንስትዮ ትገብሮ ንዘላ ደገፍ ብምንኣድ ከምዚ ዓይነት ጸገም ዘለውን ወገናት ብርክት ዝበላ ብምዃነን ንቐጻሊ እውን ተመሳሳሊ ደገፍ ክግበር ሓቲተን ከም ጸብጻብ መሳርሕትና ንጉሰ ማርያም زخبركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم حصرت زينات كساب حزي كتكتاتلوم صنحكم مسنيروم حزينا بمسارحتي يروساليم قبر مدينه كمسكم باي وجن تصبوتن